عمي عمي اللهم إني أعوذ بك من الشيطان الله أن يحفر. يا شينها منك قولة عمي، وش عندك يا مال مولية؟ زحزيح عند الباب أقلطه ولا أقول أنك مسافر. لا لا، رح قول له خله واقف عند الباب، الشمس ترنعه، وانت رح وقف معه. ليه؟ طبعا عسكرية. أجل تنشدا عن ولد خيتي يدخل بيتي ولا لا؟ ولد خيتي اللي يسوى عشيرتني انقالها وزن الذبابة وهي عشيرتك، يدخل بيتي ولا لا؟ رح وقف معه. حاضر. وجمع اللبن اللي تناثر منك القربة المخرومة، قربة عودة. وش عندك واقف جنبي؟ لا ما تدخلني البيت. انا وانت متعاقبين ولازم نوقف حذر الشمس. ليه بنسوي تانا انت ووجهك؟ والله الشرع علي اللي مطاوعك. وخر وخر خالي خالي يا خالي. يا هلا يا هلا يا هلا يا مرحبا به. هلا ولد خيتي الغالية الغالي والعزيز، حياك الله. هلا بك اكثر يا خالي. انت قايل المهبول هذا ان يوقفنا بهالحر حدر الشموس؟ شوف انا خالك، الشمس وحده ما هي بشموس، وبعدين الشمس تعطيكم فيتامينات، الفيتامينات تفيدكم يعلك ما تفيد. وانا ظلمتك واحسبك حمقان علي انا وزحزيح. السموحه يا عمي. العلوم اللي عندي ونظرتي المستقبليه انتم ما توصلون لها مع وجيهكم العكره. انا ولد حسن الطباع ولده ونعم بي. ونعم بك يا خالي. المهم انا جايك الحين وابي منك الشور. ايه قول وش عندك؟ زبده السالفه، انا معزوم على عرس خوي ميت. ميت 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 هو شي يوكل؟ خالي ارفعها، رجال رجال. هي عرفته عرفته، ميت من قوم مهند وربعه. حولك حواليك يا خالي. هي يا هم لالي. لكن يا خالي ما اعرف اسلوبهم. يا حظك يا زحزيح، يعني بتاكل المفطح بشوكة وسكين؟ ما تبي البس لك بابيولا بعد؟ قال بابيولا؟ بابيولا اي عرفتها عرفتها، هذه اللي كنا ريشة الشفاط مال الحمام، بس ريشتين بس. إيه عرفتها. شفت شفت اللي يعرفون اسلوب الرجاجيل وعلومهم؟ كفو انا خالك كفوك طيب. ولا جيت المعرس بعد قول له قدلك ماي فريند. ايه زين، والعانيه يا خالي؟ العانيه القوم ميت العانيه. اي لقيتها العانيه، خذ معاك كرتونين دجاج او كيلوين سمك، هذه عانيتها. زحزيح سب. تكفى ابى اجي معك. زين واذا خذيتك معي ايش بتسوي؟ ما اسلم للبوفيه على طول. انقلع بس، يعني كنك لا تواجه ولا تجمل يوم اني باخذك معي. عز الله انك صادق. زين يسوي بك؟ لا وموقفه بالشمس ما تقول له حياك؟ انا اترك عنك البزر، انا اللي بروح معك وانا خالك، ابروح معك وخاويك حتى اجملك عند ميت وربعه.